السلام عليكم ورحمة الله. بهذا الفيديو رح نبدأ إن شاء الله بشرح الكارديوفاسكولار سيستم أو السيركولاتوري سيستم. بداية لازم نعرف إن الكارديوفاسكولار سيستم بتكون بشكل رئيسي من 3 عناصر. هاي العناصر ممكن نعرفها من خلال اسم الجهاز نفسه. نلاحظ إن اسم الجهاز بيبدأ بكلمة كارديو. كارديو معناها القلب. The heart. القلب بيمثل لنا المضخة اللي بتضخ تاني مكون من مكونات CVS واللي هو الدم the blood. البلد بيحتاج لمسارات خاصة ينتقل فيها عبر الجسم حتى يقوم بوظيفته اللي هي تبادل المواد عن خلايا الجسم المختلفة. هاي المسارات بتمثلها البلد vessels، ومن هون اجت عنا كلمة vascular. vascular معناها وعائي، يعني البلد vessels بتمثل الأوعية اللي بتنقل الدم لأجزاء الجسم المختلفة. نلاحظ هون بالصورة عنا هاي هون القلب مثل ما هو مبين، وهون البلد vessels اللي ممكن تكون arteries، ممكن تكون veins، وممكن تكون capillaries. نلاحظ عنا اسم تاني للكارديوفاسكولار سيستم اللي هو circulatory system. هاي التسمية اجت من انه القلب بيقوم عنا بدورتين. الدورتين هدول واحدة صغرى اسمها pulmonary، واحدة كبرى اسمها systemic. الدورة الصغرى pulmonary circulation بيتم فيها ضخ الدم من الجزء الأيمن من القلب للرئتين، وهناك بتصير عملية unload للكربون دايوكسيد حتى يخرج من خلال عملية التنفس، وبصير عنا تحميل الدم بالأكسجين اللي بيحتاجه الجسم. بعدين برجع هذا الدم للقلب من الجزء الأيسر بعدين بقوم الجزء الأيسر بضخ الدم المحمل من الأكسجين الجاي من الرئتين لباقي أجزاء الجسم، وهيك بتكون هاي الدورة اسمها systemic circulation. من الأمراض المتعلقة بالقلب عنا coronary artery disease، في عنا شرايين تاجية في القلب ممكن تتعرض لاختلالات وأمراض وتأثر سلبا على الجهاز الدوري. عنا كمان valvular dysfunction، اختلال أو اضطراب بصمامات القلب، electrical disturbances، اضطرابات في النظام الكهربائي للقلب. نعرف إنه القلب بيعمل كهرباء، يعني بيطلع لنا الأكشن potential تبعه، فممكن إنه يصير في خلل بهذا النظام الكهربائي، أو ممكن تكون في مشكلات بالبريكارديوم. رح نتعرف على البريكارديوم بعد شوي إن شاء الله. خلينا ندخل بتفاصيل أكتر عن القلب. نلاحظ هنا بحكي لك إنه the heart is a hollow muscular organ somewhat pyramidal in shape. إذا القلب رح يكون مجوف muscular، يعني نسيجه رح يكون عضلي بالغالب، و pyramidal in shape شكله هرمي. رح نعرف كيف رح يكون شكله هرمي بعد شوي. هلأ هولو معناها مجوف، أكيد لازم القلب يكون مجوف لحتى يتمكن من تجميع الدم في داخله وإعادة ضخه. muscular رح يصير في عملية contraction لحتى ينضخ الدم. It lies within the pericardium in the middle mediastinum. طيب نعرف إنه middle mediastinum هي الكافيتي between the two lungs. نلاحظ هون إنه القلب موجود بالثوراسيك كافيتي وموجود بالميدل ميدياستاينم اللي هي هاي المنطقة بين الرئتين. طيب خلينا هلأ نعرف عن البريكارديوم. شو هو البريكارديوم؟ البريكارديوم عبارة عن fibrous sac surrounding the heart and the roots of the great vessels. إذن هو عبارة عن كيس، هذا اللي باللون الأصفر، كيس بيحيط بالقلب والجريت vessels. شو بتكون من جزئين، fibrous pericardium و serous pericardium. طيب شو هو الfibrous pericardium؟ fibrous pericardium عبارة عن tough connective tissue، وهي ال outer layer that defines the boundaries of the middle mediastinum. قلنا القلب موجود بالmiddle mediastinum اللي بيحدد ال boundaries تبعت هاي middle mediastinum هو ال fibrous pericardium.
طيب السيريس pericardium هو عبارة عن thin layer و consists of two parts: parietal layer و visceral layer أو epicardium. parietal layer هي parietal يعني الكبيرة، راح تكون لبرا lines the inner surface of the fibrous pericardium. إذا أول طبقة راح تكون عنا fibrous pericardium، هنا بيطلع large vessels. بعدين راح تيجي عنا طبقة parietal layer، بعدين راح تيجي الابيكارديوم أو الفيسرال لاير اللي هي بتكون ملاصقة للقلب وبتكون الجزء الخارجي منه. إذا تكون هون تقريبا هيك إشي. تلاحظوا إني أنا رسمت البرايتال والفيسرال لايرز مرتبطين مع بعض، يعني بكونوا من عند الجريت فيسلز بكونوا متصلين مع بعض، ولأنه هم هيك فعليا، وفي بينهم كافيتي. هاي الكافيتي بتكون مملوءة ب small amount of fluid، هاي اسمها pericardial cavity. طيب شو فائدتها؟ This potential space allows for the relatively uninhibited movement of the heart. uninhibited معناها uncontrolled. بنعرف كيف حركة القلب بتكون مع النبضات وتكون كتير مندفعة. هلأ رح أفرجيكم فيديو عنها. فهاي السبيس بتسمح بإنه يتحرك القلب بهاي الطريقة. طيب الفايبرس pericardium هي عبارة عن cone shaped bag with its base on the diaphragm and its apex continuous with the adventitia of the great vessels. نلاحظ بهاي الصورة اللي باللون الأزرق هي الفايبرس pericardium. نلاحظ انه هي كون شيب مثل المخروط، والبيس تبعتها بتكون ملاصقة للدايفرام، وبالأخص بالتندنس part of the diaphragm اللي هو بالcenter of the diaphragm. نعرف انه بتكون من muscular portion بتكون peripherals، والتندنس part بيكون بالcenter، وهاي بتكون ملاصقة للبيس تبعت الفايبرس pericardium. نلاحظ كمان انه الابكس تبعتها لفوق جاي مع الجريت فيسلز بتكون continuous مع الادفنتيشا. الادفنتيشا هي outermost layer of the great vessels، بتكون متصلة معها. بنلاحظ هون كمان، خلينا نشوف السيريس pericardium اللي هو باللون اللي بيجي بعد الابيض اللي هو اللون الزهر. بنلاحظ هون هاي البرايتال layer، وعنا من فوق من عند الجريت فيسلز بكونوا متصلين لحتى تيجي طبقة تانية ملاصقة للقلب بالضبط تكون لنا الفيسرال لاير، واللي بالأسود هذا هو عبارة عن الكافيتي البريكارديال كافيتي بتحتوي على small amount of fluid. تمام. هلا general shape and orientation of the heart are that of a pyramid that has fallen over and is resting on one of its sides. طيب حكينا انه هو somewhat pyramidal in shape. طب البيراميد كيف بكون شكله؟ راح احاول هلا ارسم بيراميد. بدي اعمل البيس تبعته تكون رباعية، وهلا بنعرف ليش. تقريبا هيك رح يكون البيراميد. رح تكون هاي البيس للأسفل والأبيكس هيها هون، وإلى هدول الأوجه. طيب الهارت قلنا هو resting on one of its sides، رح يصير شكله تقريبا مثل هيك. هاي زي كأنه قاعد على واحد من أوجهه، هذا الوجه، وهاي البيس صارت لهون. The apex of this pyramid projects forward, downward and to the left. عملنا الابكس هيها هون موجودة، رح تكون downward مثل ما حكينا
وفورورد لقدام، هذه lateral look و lateral view. وعنا راح يكون كمان to the left، شوي لللفت. أما البيس راح تكون opposite بكل شيء، يعني راح تكون upwards شوي وللposterior بتتجه وكمان للرايت. The base of the heart is quadrilateral مثل ما رسمت and directed posteriorly. It consists of the left atrium, small portion of the right atrium, or proximal parts of the great veins اللي هما superior والinferior vena cava and the pulmonary veins. نلاحظ هنا بالشكل هاي هي base of the heart quadrilateral. نلاحظ انه هاي حدودها تقريبا. من شو بتتكون؟ بتتكون mainly من left atrium، جزء صغير من right atrium والproximal parts اللي هي الأجزاء القريبة من الفينز اللي هم superior vena cava والinferior vena cava والpulmonary veins اللي بدخلوا left atrium. From the base, the heart projects forward, downward, and to the left, ending in the apex. The apex of the heart is formed by the inferolateral part of the left ventricle. بنلاحظ هون هاي الأبيكس of the heart متكونة من الانفيرو تحت واللاترال الجانب lateral part of the left ventricle. هذا عنا هو left ventricle، إذن الأبيكس inferolateral part of the left ventricle. بنلاحظ كمان إنه الهارت موجود بين second rib fifth rib. 2 3 4 5. الأبيكس راح تكون موجودة بالfifth intercostal space اللي هي بهاي المنطقة بين الضلع الخامس والسادس. راح تكون عنا الأبيكس، وهناك بنقدر نسمع الأبيكس بيت. وكمان بالتحديد راح يكون موقعها من الميد سترنال لاين، ميد لاين تبع الاسترنم لعند الأبيكس راح يكون من 8 ل 9 سنتيات باتجاه اللفت. هلا بدنا نحكي عن surfaces of the heart. The heart has 3 surfaces. هلا قلنا البيراميد، الهارت اللي عملناه كبيراميد مثل هيك شكله lying on one of its sides. أول side اللي هو بالأصفر هاي هي الانتيريور surface اسمها sternocostal surface. أكيد راح يكون قدامها sternum والكوستلز اللي هم الريبس. وبعدين عنا من تحت في عنا diaphragmatic surface اللي هي اسمها الانفيريور surface اللي هي diaphragmatic surface، راح تكون باتجاه الدايفرام. وعنا بالخلف اللي هي posterior surface عنا البيس. The sternocostal surface is formed mainly by the right atrium and the right ventricle, separated from each other by the vertical atrioventricular groove. خلينا نشوف الصورة هون. هاي قلنا السترنم والريبس بيكونوا قدام، عشان هيك اسمها sternocostal surface. بتكونوا mainly قلنا من الرايت atrium والرايت ventricle، هدول مفصولين عن بعض بالvertical atrioventricular groove. atrioventricular groove بفصل بين الرايت atrium والرايت ventricle. A diaphragmatic surface is formed mainly by the right and left ventricles, separated by the posterior interventricular groove. وبرضه بحكيلك إنه inferior surface of the right atrium into which the inferior vena cava opens also forms part of the surface. خلينا نشوف diaphragmatic surface. هاي هي diaphragmatic surface اللي هي هون. بنلاحظ إنها بتتكون من left ventricle right ventricle، بفصل بينهم posterior interventricular groove. بما انه في posterior اكيد لقدام راح يكون في عنا anterior interventricular groove. وكمان
هاي الجهة من الرايت اتريوم اللي بدخل فيها الانفيرير فينا كافا بتمثل جزء من الدايفراماتيك سيرفيس. البيس حكينا عنها قبل شوي إنها هي quadrilateral، وللبوستيرير هي عبارة عن البوستيرير surface of the heart. It is formed chiefly by the left atrium, into which open the 4 pulmonary veins, and partly by the right atrium. بنشوف الصورة هون. هاي البيس حكينا عنها تتكون mainly من left atrium اللي بتفتح على 4 pulmonary veins اللي موجودة هون. 4 pulmonary veins بتفتح بالليفت اتريوم، وكمان البيس تتكون من جزء بسيط من الرايت اتريوم. هون في معلومة إنه the heart does not rest on its base, it rests on its diaphragmatic inferior surface مثل ما شفنا. هلا رح نحكي عن ال borders of the heart. اللي رح نتعلمهم هم ال right border، ال left border وال inferior border. موجودين هون عنا بالرسمة right border، inferior border و left border. ال right border بتكون mainly من ال right atrium. ال right atrium هون بيكون لنا right border. ال left border بتكون من ال left atrium وال left ventricle. هاي ال left atrium وهاي ال left ventricle بكون لي ال left border. أما ال inferior border is formed mainly by the right ventricle but also by the right atrium. هلا ال inferior border رح يكون يعني هيك، هذا هو ال inferior border، فهو بتكون بشكل رئيسي من ال right ventricle اللي هو هون، ولكن جزء كمان صغير من ال right atrium رح يكون لنا ال inferior border. طيب خلينا نيجي على ال skeleton of the heart. The skeleton of the heart consists of fibrous rings that surround the atrioventricular, pulmonary and aortic orifices. إذا بنشوف هنا هو هذا ال skeleton of the heart بتكون من fibrous rings. قلنا الفايبرز اللي هي الفايبرس tissue هو عبارة عن connective tissue بيكون tough، عشان هيك احنا عنا اياه هو السكeleton، بيكون لنا السكeleton تبع الهارت. طيب الأوريفيسز تبعت الهارت في عنا 4 orifices اللي هي بين كل atrium و ventricle، يعني الرايت atrium والرايت ventricle في عنا orifice، في عنا fibrous ring بتحيط بهاي الأوريفيس، وعنا كمان بين الليفت atrium والليفت ventricle برضو orifice محاطة بfibrous ring، وعنا كمان pulmonary و aortic orifices برضو محاطين بهذا الشيء. هنا رح نشوف الصورة. هاي هي ال right atrioventricular orifice، هاي ال left atrioventricular orifice، هاي ال aortic orifice، وهاي ال pulmonary orifice. بحكي لك كمان إنه it is continuous with the membranous upper part of the interventricular septum. هلا ال membranous upper part of the interventricular septum اللي هو بكون لنا هذا الجزء اللي بفصل الفستبيول، الدهليز أو الممر تبع الأيورتا عن الرايت atrium والرايت ventricle، بكون هو كمان عبارة عن fibrous tissue. هون بالصورة cross section of the ventricles of the heart. بنلاحظ هون انه هو cross section